لك ملعون، انت ليش تجيب الحكي لنفسك؟ شلك بهذا التعليق السلبي؟ شاب ومحترم ومبين عليك مؤدب، بس ما مربي. لو مربي ما تحكي هذا الحكي. طفل طب عليكم مرعتكم وطلع، وتقولون احنا زلم من نسوان قبل، وتبيع بوزة على القلنطوزة. انت شلك بهالسوالف؟ ها؟ لا شارب ولا لحية، بس حواجبك مخطوطة. دا تحكي هالحكي شنو؟ وين كنت من طب؟ ها؟ خلف الله على الحارس مال الإسراء. وشنو هي الإسراء؟ هي جامعة الإسراء. وين دا تداوم؟ دكتوراه؟ كل جامعة أهلية. شنو هي؟ انت بطل ترفع حديد، مقلص علينا بالصورة وصاير ابو علية. تحترم نفسك يا ول، احترم نفسك ولا تعلق، عيب عليك. مسوي وينك وين البغداديين الوصلاء؟